السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله هذا الفيديو يا ربي تلقاكم بخير وعلى خير. البنات انا كنت حكيت لكم شويه على في تاعي، صحاب الاولين كامل اللي شافوا لي فيديو تاعي. كاينين بون يكونوا تبعوا يكونوا فهموا، كاين يكونوا ما فهموش. المهم سي با غراف. في الاعاده افاده. البنات اليوم انا الجمعه، غدوه السبت راني حنستقبل ضيوف اللي عزاز عليا بزاف، ولازمني انا وبنتي اللي نروحو نستقبلوهم في لايغوبور. فوالا دونك راح نوري لكم اليوم لا فيديو الاولى تاع التحضيرات، واش انا حنحضر لهم، واش راح ندير لهم. وغدوه ان شاء الله الا وجدت لا فيديو غدوه سي بون، الا ما وجدتش رايحه نحطها لكم نهار الحد. فوالا باش تقسموا معايا الفرحه تاعي وتقسموا معايا النهار تاعي. فوالا بان حبيت نوري لكم واش راح نلبس غدوه، فوالا باش نستقبل الضيوف تاعي. دونك كيما نعرفوا راهي البروده شويه مع العشيه. دونك انا نروح مع العشيه، نروح نستقبلهم العشيه. دونك فوالا جو في بورتي هاد لو مونطو هذا افيك سون ايشارب. كيما نعرفوا لو غري يجي بزاف مع لو روج. دونك جو في بورتي سو مونطو، ومن بعد نتوما في التعليقات تقولوا لي اسكو سي اوكي او سي با بون. وانا حندير خيرت entre les deux pantalons. راح نخيرت زوج كيما هذا ان 7/8. ان 7/8 سي دي بونطالون لي يعني نص يلحقوا فوق لا شوفي. فوالا دونك كيما تعرفوا البنات حبيت نقول لكم حاجه، انايا بزاف نحب لا كولور نوار. جو سوي بوكو في لو نوار. فوالا سوا عندي هذا سوا هذا. avec sa ceinture. Ou j'ai toujours le noir, ثاني que je porte ثاني que le noir. ندير معاهم un pull noir. كيما نعرفوا بون راهي شويه دفا، راه بدات الحاجات الحال راه يسخن، دونك نلبسوا حاجات هكذاك خفاف. و عندي entre deux choix، soit je vais porter هاد لو ساك هذايا، هذا اللي فرانشمون ما نحبوش بزاف البنات، جا با تالمون هاد لو ساك باسكو شويه يجيني ثقيل. دونك جو لاب با تالمون، نحب نديرو غير هكذاك دون دي زوكازيون. مي كي نخرج هكذا في لي زايروبور تو سا ما نحبش نديرو. مي كيما انا حنلبس اون ايشارب روج، دونك بوتيتر جو في بورتي سويلا هذا هو. او بيان نحب ثانيك هذا فريمون خفيف. انا هذا ثاني كنحبو خفيف بزاف، دونك ما يرفدليش. هذا قادره هذا باش نسحقو باسكو رايحه ندير حاجات داخل فيه. سي بور سا هاد لي كابا هادو اي سون براتيك. او بيان هذايا. دونك جو في بورتي سا. انا نحب بزاف هاد لي ديربيز هادو، سي فريمون سي مي شوسور بريفيري. نحب دائما نلبس دي شوسور هكذايا، ما نحبش جام با لي طالون، جام با هادو هما اللي نلبسهم بزاف. مي هادو البنات ما نلبسهمش بزاف هنا في الجزائر باسكو راكم تعرفوا سي با ايفيدون لي روت اي تو سا. دونك هادو نخليهم اونيكمون كي نكون مسافره. دونك نشوف باسكو عندي مونطو غري، دونك راح نلبس هادو لي غريز. او بيان عندي هادو ثانيك سي دي ديربيس. فوالا هادو هما اللي نلبسهم انا بزاف في حياتي الخاصه، هادو ولا لي باسكيت. فوالا ما نلبسش، ما عنديش بزاف لو غو تاع لي طالون. هادو هما البنات الحوايج راح نلبسهم غدوه. ودوك نوري لكم واش راح تلبس بنتي. فوالا دونك بنتي كيما تعرفوا لي جون وكاع يحبوا هاد لو ستيل هذا تاع لي بونطالون. دونك فوالا هي حبت تلبس هذا بوغ الي ا لايغوبور، حبت تلبس هذايا. فوالا و عندها
هاد لو سويتش هدايا en noir et blanc et en rouge. ورايحه دير معاه هاد لو بلوزون هدايا، هاد لو بلوزون روج. البنات رايحين لو روج attention il est à la mode, il est à la mode donc vous pouvez le porter surtout هاد لا كولور هادي تلبس بلوتو في هاد الوقت هدايا ومن بعد خلاص اون ايتي لا اون ايتي لو روج شويه يلي معسم شو كاع. vous portez plutôt les couleurs plus claires donc voilà تلبس هاد لو بلوزون وعندها هاد لو ساكو دو تاعها هدايا اللي دير فيه كامل الماكله كاع دونك قادرين نبطاو مع العشيه باش ندخلوا للدار. الوغ سو كي في دارت فيه كامل واش تسحق. وحاشاكم وحاجه قدركم عندها هاد الفا بورتي هاد لي باسكيت هادو. البنات نقول لكم تكونوا في الموعد الا ماشي غدوه نهار الحد ان شاء الله كونوا في الموعد. فوالا هذه هي اللبسه تاع لي زادوليسون وشفتوني انا واش راني حنلبس. والبنات بون الضيوف نتاعي راني رايحه نوريلكم واش رايحه نطيب لهم. كيما اليوم لازم نوجد اليوم كلش باش غدوه نكون مريحه. على بالكم واحد يدوش ولا كاش ما يخدم في دارو حاجه زياده ولا دونك كي يكونوا جايين ضياف لازم دائما نوجدوا ان جور ولا دو جور افون. مي شوفوا انايا كنت ديجا موجده لهذا النهار. كنت وجدت هكذايا لافيون هكذا سي دي كوتليت فوالا كنت موجدهم ودرتهم في الكونجيلاتور. البنات لازم تكونوا تعرفوا كي تكون عندكم هكذا وليمه ولا عندكم حاجه ولا لازم ديما توجدوا لها مقبل يعني حطوهم دون دي كونجيلاتور ولا بعد كي يلحق نهار كيما هدايا ما عندكم ما ليكم غير تروحوا تجبدوا اي سا سرا فاسيل بور فو. فوالا ومن بعد شوفوا هنايا هذاك لو بولي هذاك اللي كنت وجدته وريته لكم درتو في الكونجيلاتور. كنت درتو فوالا كنت وريته لكم وقلت لكم فوالا ديروه في لي بواط. شوفوا كيفاش راه بقى يعني على حالو. كانت وحده قالت لي وي هذه فكره مليحه. شوفوا كيما اليوم دوك ما نخرجش ما ندير لي كورس تاعي ما والو كل حاجه راهي واجده في الدار ما عليا غير نوض وندخل الكوزينه تاعي اي جو كومونس ا بريباري الماكله اليوم اللي باش نديروها الغدوه باش يتعشوا بها الضيوف نتاعي غدوه. ولي في كنت وجدت وانا ما وريتلكمش ان شاء الله تسمحوا لي. شوفوا لي كورجيت ولا القرعه اللي كنت وجدتها اي جلي رابي. شوفوا كيفاش راهي في الكونجيلاتور. شوفوا قعدت على حالها فوالا. شوفوا كي تكونوا مخبيين الحاجه يجي نهار تسيبوها وانا كنت موجدتها لهذا النهار. شوفوا كيفاش راهي القرعه راهي تري بيان على حالها كيما درتها كيما راهي. دونك ما تخافوش الا تحبوا تكونجليو القرعه سي لو مومون فو لا كونجلي ديروها في الكونجيلاتور تاعكم ونهار اللي تسحقوا تجبدوها. وكنت وريت لكم لي في وكنت قلتوا لي على لي كاروت كيفاش يتكونجلاو. اي باوي شوفوا انا ثاني كنت وجدتها فوالا. هاي مليك لا سالاد غابي هذيك اللي كنت وجدتها شوفوها راهي قعدت على حالها. شوفوا دركا كيف تحت راني نشم غير ريحه الثوم. كنت وريت لكم اللي درت لها الثوم فوالا. دونك ما عندي ما ندير اليوم عندي غير ندخل وندير العشاء تاعي ونتهنى فوالا. هاي لي كلش راهو واجد وراني مهنيه. وعندي هنايا كانت عندي شويه هنايا شويه تخشوخه اللي راني حاثاني كنديرها فوالا. اللي يحب ياكل واللي ما يحبش فوالا. انا هذه سي سبيسيال انا حنديرها لبنتي هي اللي تحب التخشوخه ما تحبش كامل هاد المواكل فوالا. دونك كل حاجه راهي واجده ما عليا غير نبدا نوجد في روحي ونوجد داري ونوجد كلش
وغدوه باذن الله ان شاء الله نروح نستقبل الضيوف نتاعي. الا كنت وريت لكم واش الطياب سي بون، الا ما وريت لكمش البنات اسمحوا لي باسكو راني مشغوله. البنات دونك كما قلت لكم حنوجد لا طابل دركا باش نتهنى منها. دركا راه الى 11 الى 11 تاع الصباح، نوجد كلش اليوم، ومن بعد نروح ندير الفطور تاعي تاع اليوم تاع نهار الجمعه، باش غدوه الضيوف نتاعي نكون نوجد كلش. دونك ما نبقاش نجري، ما نبقاش ندير حاجات واحد اخرين. دونك جي اوتر شوز ا فير دومان كو دو موكوبي à mettre la table et tout ce qui s'ensuit. Donc نوجد كلش عشيه دركا et je serai tranquille. Voilà, كي تجيو عندكم ضياف لازم ديما توجدوا مقبل. فانا لي في نبداو على بركه الله. هذا الانسان او الانسان اللي راه جاي عندي يعني يلزم له بلاصه في التقديم. il faut toujours présenter une personne qu'on aime في بلاصه اللي تستاهلها. كيما هذا الانسان او هذا الانسان هذا عزيز علينا بزاف ولا عزيز علينا، دونك البلاصه نتاعها هي هنا. دونك جو في بريزونتي مون انفيتي هنا في هذه البلاصه. il faut toujours présenter un endroit où يكون هذا الانسان il se met à l'aise. Voilà. كي يكون عندكم انسان واحد او زوج او il faut les présenter dans la meilleure place. عطيو له البلاصه الاولى. دونك انا راح ندير له هاد لو غري، هاد لا كولور غريس تاع هاد لو سيت دو تاب. فوالا ميم وجدت لا سوبيير باش هكداك قلت لكم نكون فريمون اليز. عندي هاد لي زاسيات راح نسحقهم. Les couleurs, les filles, on peut mettre des couleurs dans une table. Ça peut faire un joli décor. باش تعطينا l'appétit. يكونوا هذاك لو كلاسيك وكاع c'est pas vraiment faut chouïa, il faut changer. Donc je présente le verre. لازم البنات كيما نعرفوا لي فيغ لازم ديما يكونوا عندنا دو فيغ sur la table باسكو كاينين pour prendre un jus ou باش تشربوا الماء وكامل ما يلزمش يكون un seul verre. و لا بيرسون كي تجي تشرب الماء لازم ديما نحطوا لها لي فيغ نتاعها sur la droite. فوالا ما تحطوش لي فيغ sur la gauche, c'est quand même difficile. باش الانسان يروح يشرب هكذا الماء يكون بتاتر اون بيرسون اجي ولا يدها ولا اون سي جامي واحد يدو ترعش ولا يلي مالاد ولا il faut toujours présenter les verres sur le côté droit et non pas sur le côté gauche. Voilà, après ناخذوا les serviettes. شوفوا les serviettes il faut bien les ranger ومن بعد نهار اللي تحبسوا عليهم تسيبوهم bien مطويين ومغسولين ونقيين. Donc voilà, on met toujours un torchon من جهة la droite. بعد
faut la cuillère et le couteau. دائما المغرفة et le couteau. بلاد عربي تعرفوا mais معليش نوريكم. Bon, je vous dis, voilà, ils sont sur la droite, la cuillère et le couteau sur la droite. من بعد نديرو la fourchette. Voilà. ودائما يكونوا ما يكونوش de cette façon، يكونوا دائما بهذه الطريقة هكذاك باش كي تجوكم ضياف ولا تكونوا على بالكم. Voilà. Et vous posez vos verres بهذه الطريقة هذه. ومن بعد هادو رايحين يريحوا هكذايا ان شاء الله حتى الغدوه الى حيانا ربي. ودائما كما نعرفوا الحاجه اللي رايحين نسقيو فيها تكون ديما سور لو ميليو في الوسط. كما انايا بالك راني راح ندير شريبه، راح ندير شوربه باسكو هما طلبوا لي شوربه، دونك رايح نديرها هنايا باش تجيهم سهله، كل واحد تجي سهله باش يسقي. البنات هذه هي لا فيديو تاع هاد الصباحه، ان شاء الله تكون عجبتكم. سي فغي طولت عليكم شويه، انا جو مي بريباري بور سو جور لا، كنت نوجد روحي لهذا النهار هذا، سي بور سا كنت شويه مشغوله في حاجات واحد اخرين. لي في نقول لكم كامل اللي راكم تشوفوا، كامل اللي راكم تتفرجوا، كامل اللي راكم تبعوا في هاد لا فيديو هذو، ما نساوش فو توجور ميتر دي فلور فوالا بور فار ان جولي ديكور سور لا تابل. نقول لكم البنات بقى على خير ان شاء الله يا ربي، نتلاقاو الى ماشي غدوه نتلاقاو نهار الحد باذن الله. ونقول لكم ما تنساوش دو فوز ابوني جداد. نقول لكم مرحبا بكم في هذه القناه، ونقدر نقول لكم يعطيكم الصحه على كامل لي كومونتير تاعكم، على لي فيو تاعكم. نوبليي با دو فوز ابوني، نوبليي با دو ميتر دي جيم، نوبليي با دو ميتر دي كومونتير. ونقول لكم جمعه مباركه، بقى على خير يا الحرين يا الحرات.